مكان استشهاد علي Lapointe. هذه ماشي دار علي Lapointe، هذه المكان اللي استشهد فيه. دار علي Lapointe جاي بمليانه. هذا المكان تاع مسيو مساوي، كان اول سفير جزائري في فرنسا في سنة 1963. مول الدار اللي عنده قهوة تلمساني اللي جاية مول الجامع الكبير هو مول الدار. المؤتمر الصومام، le congrès de la Soummam اللي داروه في اوزلاكن في بجايه، la plateforme تاعو ازدهرت هنا في هذه الدار. و le 8 اكتوبر 57 شهدوا اربع شهداء ربي يرحمهم، كان Petit عمر، علي Lapointe، حسيبه بن بوعلي وبو حميدي محمود. Petit عمر وبو حميدي ولاد القصبه، علي Lapointe وليد مليانه، وحسيبه مشلف. Petit عمر 13 سنة في عمره، علي 27، حسيبه 19، وبو حميدي محمود 18. Le 8 اكتوبر 57، la cachette الحيط اللي راكم تشوفوا فيها هنايا، كي دخلوا عليهم les FARA دخلوا مع.